السلام عليكم المشاهدين، اش اخباركم؟ ياك لاباس؟ كي دايرين؟ كي دايرين الحباب كاملين، كبار وصغار، داخل المغرب وخارج المغرب؟ واش اخباركم وكي دايرين وكي دوزتوا الصيمانه؟ الله يدوز عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي. وكي جاوكم هاد الفيديوهات ديال مكم رشيده؟ واش عجبكم داكشي؟ وبالصحه والراحه. نتمنىكم ان شاء الله تجربوا الوصفات ديالي، راه زوينين واقتصاديين وداكشي راه زوين، وان شاء الله نتمنىكم ان شاء الله يجيكم على الخاطر والقلب، وبالصحه والراحة للجميع ان شاء الله. واليوم مرحبا بكم معايا، ان شاء الله غندير واحد المريقه ديال البصله، ديك البصله صغيرة شهيتها وشريتها وبغيت نديرها العشاء، وتشهيت تشاركوها معايا وتشوفوا الطريقة ديالي كيفاش كندير ليه. هنا كل واحد والطريقة ديالو، والطريقة ديالكم رشيده وحدها، كاين اللي كيعرف يصاوبها بطريقة اخرى. المهم الطريقة ديالي انا غادي تشاركوها معايا الحباب ان شاء الله يا ربي، وغادي تشوفوا كيفاش كدير امكم رشيده البصله ديك الصغيرة باللحم، بصله معسله. دابا البصله هذه صغيره، ها هي البصله صغيرة، ها هي. كاينه صغار من هذه ولكن انا ما لقيتهاش، لقيت غير هذا الحجم هذا وخديته. كتعجبني ديك اللي صغار منها، ولكن اللي صغار منها ما لقيتهاش، لقيتها هذه. هذه حتى هي مزيانه، مزيونه حتى هي. غادي نديروها ان شاء الله يا ربي وغتشوفوا الطريقة ديالي كيفاش غادي نديرها. يلا بسم الله، توكلنا على الله. غادي نقول لكم شنو غادي ندير فيها. كاين هنايا اللحم، كله اللي قسم الله، اللي كله وجهده، علاش ما قسم الله، يا كثير يا قليل، يا اللي قسم الله. كاين قلنا اللحم ها هو، كاينه واحد مطيشه قرطتها باش تجيني المريقه شوية خاطره ملبيه، كاينه الربيع، كاينه بصله مشلضه، كاينه العطريه، كاينه عرق زعفران، سكنجبير، البزار، شوية ديال المروزيه مليحه، واحد العويد ديال القرفه مقطع، وضامه ديال الزعفران. وبغا نخضرها بالبصله معسله. ها هي البصله معسله، كنعسلو هاد البصيله صغيره، كتحمر وكتعسل. هذا السكر سنيده وشوية د القرفه. هذه غادي نديرهم البصله، حيت هاد البصله هذه غادي نطيبها بوحدها، والمريقه ديال اللحم غنديرها في الكوكوط وطيب بوحدها بوحديتها. ودابا بسم الله توكلنا على الله، احنا غادي نبداو ان شاء الله يا ربي. نبداو دابا النصابه ديالنا. بسم الله، نصبو بعدا اللحم هو الاول. انا نديرو اللحم هو الاول يطيب، وعاد غنرجع نصاوب البصيله في الطنجره حتى هي طيب بوحدها، وغادي نوريكم كيفاش غادي بسم الله توكلنا على الله. الطنجره هذه بالنسبة لهاد العطريه هذه، زيد هاد العطريه هذه غادي نشدها وغادي نخلطها. علاش غادي نخلطها؟ حيت شوية منها غادي نديرو البصله، حيت غطيب البصله بوحدها. غادي نخلطها بحال هكا بمليحته بكل شيء، وغادي نقص منها شوية باش نديرو البصله في الطنجره ديال البصله بوحدها. ها هي دابا، بسم الله توكلنا على الله. ندير اللحم، اللحم على حسب كله وجهده، كله وقياسه. كاين اللي قسم الله اللي موجود. الحيمات ها همايا. ودابا غادي ندير جول ديال العطريه، هذا عويدات ديال القرفه كنلوحوهم هكا، وهذه العطريه ديال نخليوها شوية نخليوها البصله، الربيع. نديرو بصله مشلضه، هي كاينه مطيشه، هي ورقة وحده ديال. دابا غنديرو الزيت، شوية ديال الزيت ماشي بزاف حيت باقي غنديرو في البصله. غندير واحد شوية ديال الماء باش ما تحرقش ليا العطريه، غير شوية، وغنردوه دابا يتشحر. ها هي اللحيمات ديالنا وكل شيء. دابا غنشعلو عليه، غنردوه يتشحر ان شاء الله، وديك الساعة غادي نوريكم. دابا غادي نرد هذا يطيب وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير البصله. تبعوا معايا شوفوا الطريقة ديال امكم رشيده واش غتعجبكم. باش ما كان جاوبوني في التعليق كي دايرة الشغل امكم رشيده. هي دابا شعلنا على الطنجره ديالنا، هي كدير طيب. وغادي نصبو دابا هذه. دابا غادي نصاوبو البصله. البصله ديالنا مغسوله مقاده، غادي نديروها طيب. هانتوما هذه ما كنقليهاش انا، عرفتوا ما كنقليهاش باش ما ديرش ليا ما تكواش. هذه كندير ليها شوية ديال العطريه. هاكم فاش الطياب ديال امكم رشيده البصله، ها هي كندير ليها شوية ديال الزيت، وغادي ندير ليها شوية ديال الماء على حقاش غادي ندير ليها المرقه ديال اللحم. دابا درت غير شوية ديال الماء غنردها طيب، غنشعل عليها وغنقص عليها الفرن، ما غاديش نكثر عليها العافية، وغادي نمرقها بالمرقه ديال اللحم. غندير فيها المرقه ديال اللحم باش تجي فيها البنه زوينة والطيبه زوينة ديال اللحم. هذه دابا هي غادي نغطيها حتى هي، غادي نشعل عليها غير بالمهل بين ما نشحر اللحم ونمرقو ويغلى. غادي ديك الساعة نمرق هذه البصله ونخليها تطيب باش ملي تبغي تعسل غادي نوريكم كيفاش غندير ليها شوية ديال القرفه والسكر. انا غنشعل عليها دابا. وهذه هي طياب امك رشيده، وفاصل ونواصل. وانت ولدي دابا غادي نشدو هذه الطنجره هذه ديال البصله. هانتا شتيها دوك البصيلات كنحركهم بحال هكا، هانتوما باش كيطيبوا كلهم يطيبوا من هاد الجهة ومن هاد الجهة. شتيهم دابا هي كلهم شدوا بلايصهم. وغندير لهم مريقه، نمرقهم بالمرقه ديال اللحم، المريقه ديال اللحم باش كي تولي فيهم الطيبة ديال المرقه ديال اللحم، تجيهم طيبة زوينة. هانت خلي دابا تطيب البصيله وتنشف المريقه ديالها، قربت تنشف، وعاد غادي ندير القرفه والسكر باش يتعسل. وديك الساعة غنوريكم كيفاش غادي تجينا المريقه ديالنا ان شاء الله يا ربي. نخليهم يطيبوا البصيلات، والكوكوط ديالنا هي كطيب، الطنجره هي كطيب، وفاصل ونواصل. الله توكلنا على الله. دابا غادي نديرو السكر والقرفه للبصله ديالنا. هانتوما نديرو لها شوية السكر، نشفت شوية من شي معلقه ونص كبيرة، وهذه قرفه باش تعسل وطيب تجي غزاله. هانتوما دابا انا غنخليها تحمر بلاتي شوية تاني ونقلبها باش تحمر ان شاء الله يا ربي. ها نتوما شفتوا كيفاش. ودابا ان شاء الله يا ربي حنا غادي نوريكم كيفاش ملي غادي يوجد اللحم، هو قريب حتى هو، والبصيله هي غتحمر، وملي غتعسل لينا البصله غادي نوريكم ان شاء الله يا ربي كيفاش جاتنا المريقه ديالنا. يلا. ودابا المشاهدين، دابا حنا وجدنا العشاء ديالنا ان شاء الله. البصيله هي محمره، ها هي، زيد هي، ها نتوما، ها نتوما شتي معسله، حيت ما كنحركهاش كنخافها تخوى، كندير ليها بحال هكا، كنحركوها بحال هكا. دابا البصيله ديالنا ها هي وجدت وتحمرت نشفت، هانا غنطفي، طفينا عليها دابا. والمريقه ديال الكوكوط حتى هي ها هي واجده، ها هي حتى هي، الحمات واجدين هما ناشفين حتى هما. ودابا غادي ندوزو نغرفو دابا سميتو المريقه ديالنا، غنغرفوها وتشوفوا كيفاش جاتكم وعطيوني رايكم مع ام رشيده. بسم الله، توكلنا على الله. شوفوا المريقه ديالي كيفاش جات. بسم الله، من حتى حاجه ما صعيبه، كلشي ساهل كلشي. ها هي، بسم الله، توكلنا على الله. اللحمات ديالنا واجدين، طابت اللحم صغيره طابت. اللحم تفرتات حين طيبه صغيره. هانتوما دابا كنغرفو المريقه ديالنا دغمره. نديرو على القياس حيت باقي غنديرو المريقه ديال البصله. والبصله ديالنا ها هي عاوتاني. هادو المشاهدين كيفاش جاتنا البصله ديالنا، هانتوما هانتوما كيفاش كنديرو ليها، محمره هانتوما معسله مزيان، كتجي غزاله حتى هي. كيفاش كطيب كتبقى مجموعه وكتجي عاطيه ديكور زوين، وبنادم كيبدل، ماشي ديما بصله معسله كفايه. حنا كنديرو هاد البصيله الصغيره بحال هكا وهادي بحال هكا، ديك التغبيره ديالها كتجي حلوه، تجي زوينه عاطيه. سمحوا لي نقطع الطنجرات. ودابا المشاهدين ها نتوما شوفوا المريقه ديال امكم رشيده، البصله معسله كيفاش جات، ها هما البصيله صغيره شتيها، ها نتوما تاع حاجه ما واعره، كلشي ساهله دغيا دغيا. وجدات لينا البصيله ديالنا، تحمرت وتعسلت، جات غزاله. ونتمنىكم ان شاء الله ديروها وتعجبكم ان شاء الله يا ربي، وتجربوها وتشوفوها كيفاش جاتكم، والصحة والراحة للجميع ان شاء الله يا ربي. ونتمنىكم تجربوها وتجاوبوا عليا كيفاش جاتكم مريقة ديال اللحم بالبصلة صغيرة. وبالصحة والراحة للجميع، ونتمنىكم ان شاء الله ديروها، واللي كتوحم تسمح لينا، ولا كانت قريبة تجي عندي نصاوبوا ليها. وبالصحة والراحة للجميع. فاصل ونواصل.